اللهم بارك، تبارك الرحمن. وهذه persan. هذه perche، persan، هذه scotchée الخوت هذه. اللهم بارك. شوفوا معايا الشراسه، شوف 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 الشراسه. هذه ال malinois gris قليله في السوق. scotché، الدراري اللي ما عارفين ال scotché كيفاش كيجي، scotché الخوت راه كيجيو الودينات ديالو طايحين. لاحظتوا الدراري اللي كتسقسينا على المالينوات، اللهم بارك، charbonné. هذا spitz allemand الخوت، هذا المدلل، تبارك الله، اللهم بارك. هذه المعلومة هذه راه جديدة عندي انا. بالنسبة للدراري اللي كتربي هاد ال british هادو كان عندهم الحساسيه، هذا راه ما كيديرش الحساسيه. l'normand الخوت، كاين ال caniche و l'normand في الهامستر. بالنسبة للكاكايريكي الخوت راه 300 درهم الواحد. ال latino، ال isabelle، ال pied، ال perlé، جميع الوينات كاينين. اللهم بارك، تبارك الرحمن. بالنسبة للثمن كما 60 درهم. 60 درهم وكل شيء غير واجد وجميع. السلام عليكم ورحمة الله، تحياتي لكم الخوت. الدراري اللي كتسقسينا على دراري بعشابه الخوت فين جات، انا نخلي لكم localisation ديالها ان شاء الله باش ما تبقاوش تتلفوها الخوت. نولعوكم ان شاء الله بالطويرات اللي كاينين هنايا، والله يسخر الجميع. اليوم راه الحرارة كما خلاها با والو ما يضيع. بالنسبة للخوت راه كنشكركم على les supports ديالكم وعلى التفاعلات ديالكم الخوت، وخا داك الشيء قليل ولكن والو ما يضيع، الحمد لله. تحياتي لكم. راه كنا غادي نوقفوا ولكن استمرينا ان شاء الله، وديما الجديد الخوت، وخليكم معنا ان شاء الله نتولعوا مع خويا المكناسي. هذا هو المحل ديال خويا المكناسي الخوت. اخوان، بالنسبة للدراري اللي كتسقسينا على ال perruche الخوت، راه ال perruche disponible الحمد لله. كما كتشوفوا معنا les mandalines حتى هما disponibles الحمد لله. ال perruche الخوت à gogo، ان شاء الله غادي يكون الثمن جد مناسب، نولعوكم. بالنسبة للعشاق ديال les inséparables الخوت، كاين الحمد لله جميع اللوينات. كذلك ومثال الخوت عندنا الكاكاريكي هنايا وعندنا ال calopsitte الخوت. اللي بغى شي حاجة مرحبا الف مرحبا، والله يسخر الجميع. بالنسبة للدراري اللي كتسقسينا على الكليبات راه كاينين، كاين تشيواوات، كاين الكليبات صغار، اللهم بارك للجميع. انا كاين القطيطات كذلك ومثال. وتحياتي لكم، ما نطولوش عليكم ان شاء الله، غادي نتولعوا ونولعوكم معنا هانا براهمه الثلجيه. المهم نولعوكم ان شاء الله ونتولعوا معكم. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. بالنسبة للدراري بعشابه راه معروفة الحمد لله، دابا ولات عامرة بال clients اللي disponible، دائما موجود الخير، والله يسخر لينا وليكم. بالنسبة للدراري اللي كتسقسينا على les mandalines راه حتى هما كاينين. غادي ندوزكم ان شاء الله الاثمنه. دابا قبل ما ندوز الاثمنه نخلي لكم الرقم الهاتفي ان شاء الله. 07 07 83 83 77 77 79 79 70. شكرا بزاف خويا المكناسي. بالنسبة للثمن ديال ال perruche؟ 60 درهم. 60 درهم وكل شيء غير واجد وجميع اللوينات الحمد لله كاينين. اللي بغى شي حاجة ان شاء الله مرحبا والف مرحبا، وتحياتي لكم. بالنسبة خويا المكناسي les mandalines؟ 60 درهم تا هما. ال zèbre خوت، les mandalines اللوينات كاملين كاينين، 60 درهم تا هما، ومرحبا بالجميع. بالنسبة لل perruche راه ثمن واحد، تهز من هنا هز من هنا، مرحبا والف مرحبا. بالنسبة لل rose وال fischer شنو داير عندي اخويا المكناس؟ بالنسبة لل rose وال fischer داير له 200 درهم الخوت، والله يسخر الجميع، تبارك الرحمن. انا نولعوكم وغنتولعوا معكم ان شاء الله، طويرات في المستوى وكل شيء غير واجد. وكاين الغلاب ديالهم هنايا ال rose، الغلاب ديالهم ال rose الخوت، اللهم بارك، تبارك الرحمن. بالنسبة للثمن كما قلنا هنايا الخوت 200 درهم ان شاء الله، والله يسخر لينا وليكم. غنتولعوا نولعوكم معنا والو ما يضيع كما خلاها ميسيو الضاله، اللهم بارك لنا ولكم. بالنسبة لل calopsitte؟ 200 درهم تا هو. calopsitte داير له حتى هو 200 درهم. كاين ال latino، ال isabelle، ال pied، ال perlé، جميع الوينات كاينين. والكاكاريكي؟ كاكاريكي 300 درهم الواحد. الكاكاريكي راه هو كاين هذاك وكاين هذا وكاين هذا هو. بالنسبة للكاكاريكي الخوت راه 300 درهم الواحد، وهادو راه كاملين عندهم نص dressage باش نكونوا فاهمين، zéro خوف الخوت. هانتوما كتشوفوا نص dressage الحمد لله، 300 درهم الواحد، وكل شيء غير واجد ان شاء الله. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا، والله يسخر لينا وليكم. نولعوكم معنا دائما سوق درادب بعشابه في المستوى خوتي، ها اللهم بارك، تبارك الرحمن. شي حاجة نضا، اللهم بارك، تبارك الرحمن. وهذه persan. هذه perche، persan، هذه scotchée الخوت هذه، اللهم بارك للجميع. بالنسبة للثمن ديال ال scotchée؟ scotchée 2500 وهذه 2000 درهم. هذه 2000 درهم ال persan الخوت. ال persan راه كتجي حزينة. الوجه ديالها كيجي منفخ وحزين. ما عاد فايقه من النعاس. ديما عاد فايقه من النعاس كما خلاها خويا المكناسي. تحياتي ليه. هادي نوريك بابا. هاد ال perse scotché. اه scotché، تا هو بابا، ها هو. كاينه بابا، اللهم بارك، تبارك الرحمن. باباها فينا هو السبيع ديالنا، اللهم بارك. ماشي agressif ولا شي حاجه، حنين. يا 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 عزيز عليه اللعب. بالنسبة لل scotché، الدراري اللي ما عارفين ال scotché كيفاش كيجي، scotché الخوت راه كيجيو الودينات ديالو طايحين، لاحظتوا معايا. وبالنسبة للثمن ديال واحد بحال هذا راه كيكون الثمن ديالو زايد على 3500، ياك؟ 4000 درهم. 4000 درهم الخوت. هادشي باش كنت خديت انا واحد، اللي بغاة مرحبا والف مرحبا. بالنسبة لهذا واش البيع؟ اه، تا هو البيع. حتى هو البيع. والوليدات ديال هذوك، الوليدات ديالو اللي وريتيني، هذوك وليدات ديالو. هذا هو ال scotché، باش تعرفوا الفرق ما بين ال scotché وال perse. ال perse ديما عاد فايقه من النعاس، كتكون حزينه. scotché عنده الودينات ديالو طايحين، هو عزيز عليه اللعب، اللهم بارك. اللي بغى الخوت هذا ال scotché هذا راه كيبقى له ب 4000 درهم ان شاء الله، والله يسخر الجميع. بالنسبة للدراري اللي كتسقسينا على المالينوات، اللهم بارك، charbonné. بالنسبة لهاد المالينوات شحال في la date ديالهم اخويا المكناسي؟ تقريبا دابا شي شهرين ونص، 3 شهور. هادو عندهم شهرين ونص، 3 شهور، يعني 3 mois، الحمد لله. كاين les vaccins ديالهم اخويا المكناسي؟ لا، باقي، اللي بغا نعدلو له. اللي بغى يعدل له carnet ال vaccin ديالو اخويا العزيز وعاد تاخذهم ان شاء الله. بالنسبة للثمن ديال ال carnet ال vaccin ديالهم؟ 1700 بال carnet. 1700 بال carnet ال vaccin ديالو، مهيبين، اللهم بارك للجميع، تبارك الرحمن. عندنا spitz. Spitz allemand. هذا spitz allemand الخوت، هذا المدلل، تبارك الله، اللهم بارك الجميع. عنده اخوتي متابعين ديالو هذا، اللهم بارك. بالنسبة للثمن ديال هذا spitz allemand؟ هذا 4000 درهم الخوت. نولعكم ونتولعوا معكم، واللي بغاة مرحبا والف مرحبا. بالنسبة لهذا تا هو يا carnet vaccin، هذا carnet vaccin بكل شيء ديالو، الحمد لله، مطريطين معاه كل شيء. بالنسبة للدراري اللي كتسقسينا على المالينوات راه كاين شي بركه. وبالنسبة لنمره التليفون راه خليناها في بداية الفيديو ان شاء الله، والبلاصه ديال خويا المكناسي غنخليوها لكم ان شاء الله في اخر الفيديو. والمالينوات راه charbonné، شي حاجة الاصل ابان عن جد. هذا british، هذا ال british الخوت، ها هو ها هو، اللهم بارك. هاد les races هادي جديدة هادي. هذا كيديروا الناس بالنسبة اللي عنده الحساسية في الدار. لا. هذا ما كيديرش الحساسيه. هذا ما كيديرش الحساسية هذا ال british الخوت. هاد المعلومة هذه راه جديدة عندي انا. بالنسبة للدراري اللي كتربي هاد ال british هادو كان عندهم الحساسيه، هذا راه ما كيديرش الحساسية هذا وراه مجرب. هذه معلومة جديده، اللهم بارك للجميع. وحنين كما كتشوفوا معنا. اللي بغى شي حاجة ان شاء الله راه التوصيل بالمجان، ومرحبا بالجميع. ودائما دراري مع الشباب الخوت، الله يسخر لينا وليكم. هذا الشيء اللي كاين هنايا. الهامستر شحال داير اخويا المكناسي؟ 50 درهم الواحد. 50 درهم الواحد. فيهم caniche وفيهم فيهم ال caniche كيجي مصوف ياك، وفيهم ال normal الخوت. كاين ال caniche وال normal في الهامستر. وبالنسبة راه نتاوي وذكوره، اللي بغاهم يكوبلي بهم ولا يخدم بهم مرحبا والف مرحبا. اللي خاصها pièce وحده راه موجود الخير، الحمد لله. وبالنسبة للثمن 50 درهم عند خويا المكناسي. وتحية للسلاحف، اللي بغى السلاحف الخوت. وبالنسبة دائما الدراري اللي كتسقسينا على المالين charbon 1700، 1700 درهم الخوت، ب carnet ال vaccin ديالهم، بكل شيء ديالهم ان شاء الله. ومرحبا بالجميع. وال numéro التليفون بداية الفيديو ان شاء الله. وهذا اول فيديو ديال دراري مع الشباب غنخليوه ان شاء الله. و scotché الخوت راه الجمالي يا scotché، باش تعرفوا معانا scotché الودينه الطايحين الخوت، هذا المدلل. بالنسبة لهذا ال scotché هذا راه بنو، هذا البيبض هذا راه ولدو، هذا هو ها هو هذا الوليد ديالو اخوتي، اللهم بارك. جاو عويناتو زورق اخاي مكناس. مو عينيها زورق ياك، اللهم بارك، تبارك الرحمن. ومرحبا بالجميع. وعندنا واحد les races هنايا اخاي مكناسي. مالينوا، مالينوا gris هذا. مالينوا gris. مالينوا gris. ها هاد الجينات هادي قليله في كتخرج. gris في جوجل ويطلع له. ها قلب لي اخويا على المالينوا gris، هادي المالينوا gris قليله في السوق. وعند خويا المكناسي راه مدخل من هاد ال pièce هادي، اللهم بارك للجميع. بالنسبة حتى انا خوتي باش ما نكذبوش على الله، اول مرة كنعرف بان ما كاينه مالينوا gris. هانا انا اول مرة كنعرف هاد القضية هادي، اللهم بارك. بالنسبة للثمن ديال مالينوا gris هادي 1500 درهم. اللي بغى شي حاجة ان شاء الله خويا المكناسي. ال numéro التليفون بداية الفيديو. وبالنسبة اخوتي المحل ديالو هو هذا، باش ما تدوخوش معايا الخوت، 168 168. بالنسبة للتغذيه ديال ال croquettes راه كلشي عنده الحمد لله disponible هنايا. ها انتم كتشوفوا السلعة كاملة كاينه بالعبار وبال détail وكاينه بالشكاره عاود. اللهم يسر الجميع. نوريكم الدخلة ديال خويا المكناسي، ها هي. هاد الباب هادي كيقولوا لها الباب واحد ياك؟ 5. هذا الباب النمرة 5 خوتي، وعقلوا معايا على المكناسي، الله يسخر له في الطويرات ديالو. كاملين بارطاجيو ابونيو ديما ناشطين. الله ينورك خويا المكناسي، وتحياتي لك. ولا جاو عندك clients ديالنا تعامل معاهم. مرحبا مرحبا. الله يحفظك ويطول لي عمرك اخويا المكناسي. الله يا خير. اي والله. وباقي اخوت غنديروا فيديو اخر ان شاء الله هنايا. اليوم ان شاء الله قررنا نديروا واحد 4 الفيديوهات، حيت غنغيب شي شوية الخوت، باش كل نهار نحط لكم فيديو. واللي بغى شي حاجة ان شاء الله مرحبا بالجميع عند خويا المكناسي. راه اول فيديو غيتحط اليوم ديال خويا المكناسي باش تكونوا فاهمين. انا راه موصيني الدراري على المالينوات، اللي بغى يجي يزرب على هاد الجوج هادو الخوت، راه شاربوني شي حاجة في المستوى اللهم بارك. تهلو باين بلا ما نهضروا عليه. انا شوف على بياسات اللهم بارك، لي راس حره انا. والله يسخر لينا وليكم، وتحية لخويا المكناسي، وشي كلمات الخير في حقه. هادشي اللي كنطلبوه منكم. بالنسبة للدراري اللي تسقسي على transport قفوزه، انا كلشي disponible الحمد لله. راس ها شوفوا معايا الشراسه اخوتي، شوف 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 الشراسه اخوتي، شوف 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 شوف، اللهم بارك تبارك الرحمن. لي راس الخوت زوينين، لي راس زوينين تبارك الله، مالينوا charbon انا، اللهم بارك. اخوان الشارع ديال درادب ديال مرقاله الخوت هو هذا اللي جاي من هنايا. هنايا الخوت راه كاينه كافور رافيناتي، الدراري كيعرفوها اللي هنايا في طنجه. هاد الشارع هذا الخوت راه كيطلع direct لسوق بقار باش تكونوا فاهمين. بالنسبة للسوق الجديد ديال الطيور والحيوانات الخوت درادب على الشابة، ها هو هادو هما البيبان ديالو الخوت. واليوم ان شاء الله غنولعوكم ونتولعوا معكم، والله يسخر الجميع. الدراري ما تبخلوش علينا ب les supports ديالكم، بالمشاركات ديالكم الخوت، باش نستمروا ديما نبقاو نعطيوكم الجديد ان شاء الله. والله يسخر الجميع الخوت، والله يرحم عمي الضالة والو ما يضيع، وتحياتي لكم.